السلام عليكم. تحية للشباب التونسي، تحية لأبطال تونس اللي جوعوهم، اللي عروهم، اللي سرقوهم، اللي ذلوهم، اللي عملوا لهم كل شيء. تحية لكم في الشارع، الناس كل في الشارع تحية وألف تحية. والبوليسية اللي تضربوا في العباد، تو كنت نشوف في طفل ضربتوه على راسه بالمتراك. راهو احنا مش مشكلتنا البوليسية، خلي العباد باهين معاكم. رانا الشعب هبط يتنفض حتى عليكم انتوما، حتى عليكم انتوما يا اخي. انتوما السيتواسيون نتاعكم فرحانين بها، خليوا العباد تتظاهر من غير لا شغب لا غير حتى شيء. خرجوا في الليل قلتوه، خرجوا في النهار قلتوه، تضربوا فيهم سكرين عليهم شارع الحبيب بورقيبه. يا ولدي تسكروا ولا ما تسكروش؟ شارع الحبيب بورقيبه المره هذه انتهى راهو، وفيه راهي الثوره هذه مش باش تقف. سرقوها الاخرين، سرقوها ماشي في بالهم توا ساكتين. وكل 4 كلمات اللي عملهم لنا المشيشي شيء يبكي. ومن حسن حظي انا ومن سوء حظي كنت نسمع في بايدن شي يحكي، ومن بعد دورت نلقى سي المشيشي يتكلم. معناتها الخطاب هذاك زاد بعد العباد، وزاد هو في جهه والناس في جهه. ماهوش هنا يقول لك تو العباد تخرج هكاك تعمل نهزوهم الكل نحطوهم على بعضهم في الحبس، قصروا على بعضهم الكل. تو الحكايه تنتهي. لا ماهيش باش تنتهي، راه ماهيش باش تنتهي. شكرا لشباب تونس وللرابطه نتاع حقوق الانسان المحامين الشبان. وفما ناس من برا، راهي فما منظمات وناس من برا، راه مش باش جرانا كيما جرانا قبل تقتلونا واحنا ساكتين. قتلتونا، جوعتونا، هبلتوهم، سيبتوا لهم الدروغ، عملتوا فيهم ما حبيتوا. العباد الكل مش هنا. توا راهي الدنيا الكل تبدلت، الدنيا الكل تبدلت. ملول نحب نحكي على الهبه اللي هبطت من امريكا. الجمعه هذه امريكا بعثت 37 مليار كلهم تجهيزات ادويه وكل لتونس. اللي يقول بروحه سارق، ويقول بروحه راجل في تونس، ويقول بروحه ينجم روحه يمس حربوشه يترفق فيها ولا حاجه. قسما بالله المنظمات لهنا لما تهزكم غبره في السماء، خاطركم سراق. صندوق 18 كليتوه، وحاجات يجيو لتونس، يجيو للسبيطارات، يتبدلوا للكلينيكات وتصير فيهم الترافيك. ما عادش نعديوه شيء هذاك. راهو توا قاعده العباد حتى من امريكا قاعده تعس عليكم، والمنظمات لهنا قاعده تعس. نحن نجهزوا في المرضى نتاع تونس وفي السبيطارات نتاع تونس، والعباد تلعلح والعباد تجري، وانتم تعملوا ما يظهر لكم. اوغزمون توا امريكا فاقت، بعثت نسقت مع سفاره امريكا في تونس، واللي جاب الواحد، وحتى يظهر يصوروه، حتى في التلفزه يصوروه، هو وزير الدفاع الجديد نتاع امريكا. دونك ما تمسوا شيء، كل شيء يمشي كما مخططوا امريكا. والسبيطارات للناس المرضى اللي باش تموت، اللي ما عندوش شيك وما عندوش فلوس ما يدخلش الكلينيك يموت. هذوكم للناس القليله اللي باش تحبوا تقتلوهم. انتم ما مرض منكم حتى حد. وقسما بالله انا شاكه فيكم، لا خرجتوا لبرا مشيتوا لقحتوا ودخلتوا، مشيتوا لكلاب ما تتامنوش، مشيتوا لقحتوا ودخلتوا، خليتوا الشعب هذاك يقاسي، لا تلقيح لا شيء. ويا وزير الصحه، انا ما نحفظش اسمك بالكدا، يزيني نحفظ في امريكا، يزيني هذوما كي يتبدلوا وليوا رجال نتاع تونس، رجال دوله، وقت واحد يحفظ اساميهم. اما انا تو مش مطلوبه باش نحفظ اساميهم. نحكي على وزير نتاع الصحه. أنا سمعت دوكيمون، وعملوا دوكيمون في أمريكا، وعملوا بلاتو، قالوا خليني نشوف التلقيح كما تحكي عليه أنت باش يخلط النهار هذاك، وكما حكيتوا أنتم وسرحتوا في التلفزة وقلتوا إلا الكل كذب. ها باش نتبعها الحكاية، أنا نتبع فيها من هنا، ولهذا ما تحاولوش باش ترفقوا ولا تمسوا. راهو العينين الكلها عليكم. باش سراق سرقتونا بلادنا، خليتونا لا ماكله لا شراب، ما خليتوا حتى شيء فيها البلاد، دمرتوها الكلها. نسمع في بايدن في الخطاب نتاعو شو العباد لا ورقه لا ستيلو، كلم الشعب دقايق، حكى فيهم مع الشعب، طمن الشعب الكل، حكى على الوحده بين الامريكان. قال انا جيت لهنا باش نوحد بيناتكم. بعد الوحده حكى على الفيروس. نحن سمعتوش حكى حاجه شيك المشيشي داخل منا خارج منا، مسكين ماهوش نتاع الشيء هذاك، غير حطوه كيكه بالسيف عليا. الله يسامحك يا قيس سعيد، ماهوش نتاع لا وهره لا كلام لا منطق لا دبلوماسيه. كيكه هو رقد وقوم ولي وزير في الدوله، ليه فما نظام. ان شاء الله كي تتبدل المنظومه هذه الكل، السيستم الكل يتبدل، ان شاء الله يتبدل معاها كل شيء. حكي على الفيروس.
حكايه على الصحه نتاع المواطنين، حكايه منهم قال لهم الشعب سمعا وطاعه للشعب الكل، حكايه على الصحه للجميع. حكايه هذا رانا ما نحكيوش، حتى ترامب ما عملش الخايب. راه وقت اللي بدات الكوفيد خذات كل مواطن امريكاني وصلوه 1200 دولار، معناتها حكايه 3 ملايين واش توانسه، واللي عنده صغار 500 للبيبيات يجيو حكايه 1500 تونسيه و800 للي هما ادولت شويه، مش ادولت معناتها للشباب. معناتها هي تدافع عليهم، هي تدافع وتعطي. ديما الشعب ماهوش معمول، ديما الشعب ماهوش فرحان. ومن اللي بدا الكوفيد لتوا الماكله تجيك حتى الباب الدار يا ولدي. القضيه تحل الباب تلقى مجازان جنرال محطوط قدامك، كل شيء اللي تتصوروا في بالك الكل. اش تحكي على الدوله واش تحكي على الكل؟ غطتهم وقتلهم المشيش ويقول لهم ما تنتفذوش وما تخرجوش وما ثم حتى شيء، لا ثم خدمه لا ثم فلوس من الدوله ثم حتى شيء. اقعدوا هكاكا سي فيني عليك. وانا نطالب من هنا والناشد قيس سعيد سكر عليهم الحدود، راهم باش يهربوا، راهو يهربوا يا قيس سعيد. راك انت المسؤول، انت المسؤول، تهرب توا انت المسؤول. ماشي في بالهم تو كي يعملوا يقول لك خلي يعملوا سايبه عليهم البوليسيه، خلي يهزوهم قصر ومش قصر والناس كل يحشيهم في الحبس وتخاف العباد وترتاح. لا ما نخافوش، راه ماناش خايفين، ماناش خايفين. وينهم جماعتكم اللي باش يهبطوا باش ما عندكم حد؟ راهو تكذبوا 4 كعبات شادين عصيه. هذيك هي الحكايه، وما عادش معاكم تو، ما عادش معاكم. السيستم هذا حكايه فارغه، السيستم هذا الكل لازم يتبدل. السيد عامل خطاب يحكي خارج على الواقع، ماهوش هنا يحكي ماهوش هنا. العباد ميته والعباد في الشارع والعباد هو يحكي مش هنا. يقرا من ورقه كلها اغلاط، يقرا بالورقه هكا ويهز راسه وعاود يقرا ويثبت ويعمل. شكون اللي غربيك؟ شكون غربيك خلك برمش يعمل خطاب؟ كان قاعد ساكت خير، صدقني كان قاعد ساكت خير. وزير الدفاع تكلم وقال كلمتين صحاح، قال ماهمش الكلهم قصر، 30% قصر والاخرين شنو؟ قال تكفيريين ومش ارهابيين، قال تكفيريين ومعناتها ذوما جماعه التكفير الكل. احنا ما عندناش شكون معروفين الارهاب والتكفير وجماعه ذوكم. جماعه شكون؟ جماعه ذوكم هذاك هو. معناتها هما خرجوا ينتفضوا امور سلميه ودخلوا الاخرين كالعاده، كسروا عملوا باش حاضرين الاخرين باش الحكايه تبرد، معناتها باش تخرج هكا يكسروا ويعملوا يمشيوا العزيزه، ما يمشيوش الكارفور، يمشيوا العزيزه على خاطر ذيك الكل سلعتها من اسمها، هذيك الكل سلعتها من تركيا، ذيك اقلب تلقى تركيا. كارفور سلعته تونسيه، ديزاسوسيي توانسه وفرنسيس، مش مشكل لما سلعه تونسيه. وعزيزه ماهيش هنا، الكل ماهيش من هنا السلعه نتاعها، الكل ماهيش من هنا. تو نمشيو لرئيس الجمهوريه. يحبوا يكعبروها له من قبل، يحبوا ينحيوه من نهار اللي تحب، ماهوش ماشي معاهم في السيستم، يحبوا ينحيوه. مره خرج علينا واحد قال لك يلزم يعملوا له كيما عملوا لترامب، هو هكايا مخه قالوا ده بعدك ما تنجمش تعمل، الشعب ماهوش معاك. توا خرجوا حكايه اخرى قال لك حق قال اليهود سراق هما اليهود وحرفوها ركبوها مش صحيحه، الفيديو ماهيش صحيحه. انا ما نلومش عليهم هذوما، لو باش نعرفوهم تاع شكون يعملوا كي وشكون يحبوا الرئيس يتنحى. انا نلوم على التونسي، هو يقول يهودي انا نقول لك تونسي، انا نقول لك انت خونا وتونسي ولد عمنا وخونا وتونسي. انت علاش تخرج في الحكايه حتى لفرنسا وتمشي للخاخان ولا شكون تمشي للكل؟ انت كان تكلمت في تونس والحكايه صحيحه الناس الكل تخرج تعيط معاك، الناس الكل تعطيك الحق. هو وقت اللي مات هذاك اليهودي اللي مات وجابوه لتونس، هذاك الكاتب وكل شيء مشى يبكي في داره، مشى يبكي عليه. ما عندوش الروايق هذايا قيس سعيد، ماناش ندافعوا عليه. انا قلنا له ماك تعمل في حد شيء، ماناش ندافعوا عليه، اما ما عندوش الروايق هذايا. تجي انت في عذ حكايه تخليها اونتخ نو في تونس، تعمل حاجه تشوف العباد ردة العباد. انت شفت قلت الكلمه وشفتها صحيحه ولا غلطه، وشفت ردة التوانسه معاك كيفاش. انت تونسي، انت ولدنا، انت متاعنا، لا نستعرفوا لا بفرنسا لا حتى حد، انت متاعنا ولدنا. ما لا قولي حتى هنا ما انت راضي على اللي يسرقوا فينا ويعرفوا. انت متاعنا، وقيس سعيد رئيسك هذاك كيما رئيس الناس
الكل هذيك غلطه عملتها، ما كركش مشيت خاطر هي الحكايه ماهيش صحيحه، كل الحكايه صحيحه والفيديو صحيح، راك شفتنا احنا من برا من امريكا مش من تونس، راك شفنا اش عملنا فيه، اما انت الحكايه ماهيش صحيحه، يلزمك تثبت مليح. بالله اونتر بارونتيز نحب نحكي زاد على اسرائيل وحكايه الاملاك نتاع اليهود اللي في تونس. اسرائيل شنو دخلها وتونس شنو دخلها؟ هذوكم التوانسه ولادنا خواتنا ومتاعنا توانسه، اللي عنده حاجه في تونس تثبت بالاوراق نتاعو يهبط لتونس يا خو نتاعو بالمحكمه، يا خو نتاعو بالمركز، يا خو نتاعو الكوميونيكاسيون بكل شيء، يا خو نتاعو بعيده. اسرائيل وتونس بعيده، هو تونسي قبل ما يكون اسرائيلي، هو تونسي تولد لهنا ومتاعو عنده حق هنا ياخذوا، يا ليتنا نحن ياخذوا نتاعهم ويرجعوا لنا. هذوكم ولادنا ما نحبوش نسلموا فيهم، هذوكم توانسه ما نحبوش نسلموا فيهم، احنا ما نحبوش نسلموا فيهم نحن. هكا حكايه هم قالوا الكلهم حكايه مش صحاح، حكايه ماهيش صحيحه. نتصور انا حتى اسرائيل الكل ماهيش صحيحه الحكايه، العباد تخرج في الاشاعات وفي الحكايات. قانونيا يجي لتونس ياخو نتاعو مرحبا به، نفرحوا به فوق روسنا وهو ولد البلاد، او يجيو للمغيره يحجوا كل شيء، نفرحوا بهم ولادنا من تونس نتاعنا ومتاعهم، هما توانسه مش مشكل. تو نمشيو عاد لوزاره الفلاحه وال معناتها الفضيحه الكبيره. تو وزاره الفضيحه الكبيره يا سيدي. المعهد الوطني للاحصاء يصرح ويقول، خرج تقرير قال فيه اللي احنا عمرنا ما استوردنا لامونيتر، احنا عمرنا ما جبنا لامونيتر. رينا وزيره الفلاحه نحن تتصور في البورت بتاع منزل بورقيبه، مراه عامله تصاور بحث اللامونيتر، قال جبنا لامونيتر. قال لك هذوما المعهد الوطني للاحصاء قال لك عمرنا ما جبنا، لا بالعكس، قال لك احنا وردنا في 2019 وردوا حكايه 2019 حكايه 340 ألف طن، 340 ألف طن في عام 2019. عام 2020 قال لك أعلى شوية أكثر، وردوا لبرا أكثر، وردوا حكاية 49 ألف 4900 و500 ألف طن وردوهم. قولوا لي نحن في حلم ولا في علم؟ احنا فين يكذبوا علينا. قال لك هذاك الكل نية متاع الاحتكار باش كي يخبيوهم يخرجوهم 3 مرات البخي نتاعهم. ايا وينك يا فيصل التبيني اللي دافع على الفلاحين، يا القمودي اللي لاهي بالفساد في مجلس النواب، ويا العياري اللي ديما تلوج على ملفات الفساد. هذيا مش اكبر فساد، هذيا وزاره الفلاحه تطيح على وزيره الفلاحه، والبرلمان القبه تطيح عليكم، والكلكم نحن باش نخرجوكم. ما عادش فيها الفلاحه تبكي على مونيتر، وانتم المونيتر مخبيينه وعملت لنا كالتمثيليه. راني انا حتى ثبت وتفتفت حتى من الديوانه قالت لك ما جبناش تقرير، خرج من الديوانه قالت لك ما جبناش لا مونيتر، وحتى الفوسفات من زيره مش صحيحه الحكايه، ما جبناش. المعهد الوطني للاحصاء قال لك ما جبناش جرام فوسفات من زير. قولوا لي نحن فين عايشين؟ قولوا لي نحن مش نخرجوا نعيطوا في الشارع نقطعوا شعوراتنا. قولوا لي نحن فين وين ماشيين اكثر شيء من الدوسي هذايا. هاو قيس سعيد متكي قال لك هو ما يدخلش روحه في الحكايه هذوما. فما حاجتين يا قيس سعيد، احنا ماناش باين. فما حاجتين اللي خليتك هكا، اما من تونس منبهين عليك بالاغتيالات ولا درج باش يعملوا لك، ما ديجا يحبوا يقتلوك، عندك تنبيه ما تتكلمش وما تعمل حتى شيء، والا عندك تنبيه من الخارج تشد القصر. ابار هذوما الاثنين عندك كل شيء في يدك، الملفات نتاع النفسيات اللي خلقهم ربي كل عندك في القصر، وانت ما تحركتش. انا نستناه ونحن ديما نستناه، وما ثم حتى جاي وديما نستناه. معناتها يحبوا يبيعوا لامونيتر 3 مرات قد زوموا، عملوا التمثيليه نتاع يجيبوا فيه من برا والمراه متصوره ملا. قال الراجل شي دولاب كبير، راهو دولاب كبير. ويا الهاروني يا اياماتكم فات، اياماتكم معدوده، ما عادش والله ما عاد. انتم لا عاد عندكم وجود النهضه وحكم الاسلاميين في العالم الكل، اقليميا وطنيا واقليميا ودوليا، وفات عليكم
انتم فات عليكم تحب تهبط لنا الميليشيات نتاعكم وتحب تهبط لنا. اخي توا انت جاي تكذب علينا اللي قاعدين يكسروا ويبزعوا ويكسروا في الحوان مش الميليشيات نتاعكم. ما عملوش قبل هكاك في الاتحاد شغل مش حاضرين وقت تقولوا لهم هيا هيا تقول تو خرت تخوف فينا تو ما كاش نسيبوا يحميوا يحميوا تحبوا تدخلوهم لوزاره وزاره البوليسيه وزاره الداخليه تحبوا تاخذوا انتم الكل باش تعملوا انقلاب. معناش رجال احنا في تونس تحبوا انتم تعملوا علينا تحبوا انتم تعسوا علينا. عسوا على رواحكم كل حد يعس على روحه والروايق هذه ما عادش تقولوا والروايق هذه ما عادش تجبدوا. احسن لك انت وانت معك واياماتكم معدوده راهو. اك اللي سرقتوه وك الصفقه نتاع 1.5 مليار اللي بلعتها وك الشيء اللي خذيتوه وك الديامونت اللي هزوا عليه العرايض الديامونت اللي هزوا عليه العرايض من سوسه وقت اللي هو في الداخليه. الاستاذه الشيرني تعرفها الحكايه حضرت في نقطه استفهام وال بتاع الداخليه بتاع شو اسمهم هذوكم النقابه بتاع الداخليه ذاك اللي موقفينه على الخدمه ودخلوه للحبس وخرجوه 100 مره جماعه النهضه هذاك اللي جابوا الملف وتناولوه في برنامج نقطه استفهام. والاستاذه وفاء الشيرني حاضره والملف محدود وماتت الحكايه. قال لك ثم واحد نحكيها للمجتمع التونسي وجماعه سوسه يسمعوا فيا وانا عندي شكون يسكن الدار باش دار وهو اللي حكى لي ثم راجل اعمال تونسي من سوسه جاء نهار من نهارات حب يعمل الزيقو نتاعو في الجنينه نتاعو بدا يحفر. قال لك يشوف الشيء يلمع كالديامونت خلى كيكه ما عمل حتى شيء هز تريف هو لبس عليه الراجل وخرج لإيطاليا مشى قابل الناس اللي تعمل في الديامونت قالوا له الديامون هذا ما عادش موجود منه هذايا ديامون وينك يا حسره ما عادش موجود منه. كي رجع لتونس خاف الراجل مشى كلم الداخليه قالوا له خلي كيكه ما تمسش. خذوا التعليمات عند علي العرايض بعث كاميونات الناس في سوسه شاده عبى ما عبى راهو كي نقول لكم عبى راني مش نفدلك عليكم. عيطوا الوفاء الشيرني وعيطوا الرزقي ولا شكون نتاع الداخليه هذاك اللي جاب الملف وفاء الشيرني قاعده وصار عليه في نقطه استفهام صارت هذاك علاش قصوها نقطه استفهام خاطر تخرج في الصحيح صار عليه مسار وخرجوا الديامون هذاك وبعث كمان عليه العرايض من الداخليه وخرجوا كل شيء. بعد بنهارين 3 العباد سالت الجيران منهم الناس اللي بجنبهم الدار اللي بجنبهم قالوا لهم ليه يغزروا لهم يهزوا فيه ديامون. قالوا لهم ليه ما همش ديامون لحد شيء هذيك حكايه فارغه قزاز وكل لقينا موميز غيره وكهو ما لقينا حتى شيء وذيك مشيت صفيت من غادي لغادي. ماذا بينا عاد قبل ما تبدا المحاسبه طب باش تتحاسبوا عليها ان شاء الله الثوره ذي تكمل وباش تتحاسبوا على كل شيء. بلعتونا ما خليتونا حتى شيء حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. واذا كان عندكم ميليشيات تكذبوا ما عندكم حتى شيء اللي عندكم هكا قاعدين في الشارع يضربوا هذوكم اللي يضربوا في المواطنين مش البوليسيه هذوكم اللي يضربوا في المواطنين وهذوكم اللي يكسروا في المجازات وهذوكم اللي يعملوا في كل شيء نتاع خراب. ماذا بينا الكلام اللي قالوا التصريح اللي قالوا وزير الدفاع تاع التكفيريين اللي شدوهم الكل ماذا بينا يقع فيهم تحقيق مش خلي واسكت وما ثم حتى شيء وماذا بينا نشوفوا كل شيء اما انا نهنيكم راني مش مشتاق في الثوره الا ما يديجاجيو الخماج الكل ونعاود ونقول قيس سعيد يهرب واحد منهم انت المسؤول عاملين روحهم ما همش هنا يضربوا في العباد ويشدوا فيهم يرموا فيهم على بعضهم في الحبس ويشدوا ما همش هنا ما صار حد شيء ما فما حد شيء ما يصيرش ما ثم حد شيء اما نحن ولا انتم المره هذه كلكم فساد كلكم جربناكم الكل 10 سنين سرقتونا قتلتونا عملتوا فينا خير حاجه الكوفيد العالم ريتها الكره الارضيه الكل بالقليل بالفقير الناس الكل عامله كمانده في الفاكسان والناس الكل باش تنجم من الحكايه الا نحن هاو قالك عملوا اخر العباد ربي قالوا انا ما نصدقهمش قالوا عملوا هنا نستناو بلعوا 18 وقالوا عملنا هنا نستناو ما عملتونا حتى شيء 10 سنين ما عملتونا حتى شيء الناس تقت في الدبابز وقاعده تموت في القمم ما عملتونا حتى شيء وذاك هاو ان شاء الله ربي معاهم التوانسه وان شاء الله الخشيشريات ربي معاهم وراهو يا مشيش يتكسر راسك ولا ما تكسرش وراسك انت لما يخرجوا الكل هذوكم من السجن
ولا متسفة التكفيريين وجماعتهم يتجبدوا على جنب والاخرين يخرجوا، ومش بالتوانسه بركه، راه عندها شكون مساندها تونس البرة، عندنا شكون مسانديننا، عندنا ناس ما تحبش الظلم ومسانديننا، وعندنا في تونس اشراف مسانديننا، وتو تشوف بعينيك. ونطلب من التوانسه الكل اللي عنده دوسي نتاع فساد ما نجمش يتكلم عليه يخرج، خاطر فات عليهم، راهو قاعدين يصبروا في رواحهم وفات عليهم كيما ذا نتاع لامونيتر، اللي عنده حاجه عليهم يخرج، اللي عنده حاجه عليهم يخرج. والايام بيناتنا تحبوا تقتلونا، شيء في البحر وشيء بالكورونا وشيء الناس كل راها تتجند على الكورونا، الاخر يعمل لي في تحويل وزاري ويجيب ديما اللي عنده دوسيات باش اون كاد بزوان الناس تقولوا ريض ما كاش هاو الدوسي. ما زلتوا بالعقليه هذيك، ما زلتوا عندكم العقليه هذيك. اش عندي ما نقول لك؟ الشعب والجون التوانسه والشعب والشباب في واد، وانت في واد مع الحزام نتاعك. شد مال هذاك الحزام، شدوا مليح. السلام عليكم.